السلام عليكم، اهلا بيكم في اول حلقه معانا من حلقات النجار الصغير. معاكم مدرب مروان احمد. هنقدم لكم ان شاء الله كورس النجاره للاطفال، ده يعتبر مناسب جدا للاطفال من سن 6 ل 16 سنه. زي ما احنا عارفين ان مهنه النجاره تعتبر من اهم المهن الموجوده على الارض ومن اقدمها. تعتبر مهنه النجاره من المهن السهله على الانسان بشرط ان هو يحبها. طبعا مع التجارب والسنين بتزداد خبره الانسان وبيصبح محترف فيها، ودي احسن حاجه في مهنه النجاره. تتميز مهنه النجاره بان هي مهنه احترافيه ابداعيه بتشغل العقل، تحفز على الابتكار. في كل فيديو جديد هنتعلم حاجه جديده في مجال مفيد وجميل ومتطور. اول حاجه عندنا في الشاكوش. الشاكوش ده يعتبر مهم جدا للنجار لانه بيقوم بيه معظم اعماله. في الشاكوش العادي زي ما احنا شايفين، وفي الشاكوش التاني اللي هو بمخلبين من قدام. الشاكوش في منه اوزان كتير، في منه مثلا 100 جرام 200 جرام 500 جرام، انت هات المناسب ليك. انا افضل 200 جرام او 300 جرام. دي اسمها المشوله. المشوله دي في منها نوعين، في منها مطاطي زي كده وفي منها خشبي. طبعا احنا مش بندق بيها المسامير، لا دي بندق بيها على المكده عشان نحفر الخشب. هوريها لكم بعدين. المنشار ده اسمه منشار التمساح، نازل واكل طالع واكل. طبعا ده بيستخدم عشان نقطع بيه الخشب، ويفضل ان احنا نقطع بيه الخشب. خلي بالك عشان اسنانه حاده جدا. دول منشار اسمه منشار سراء الظهر، ده بيستخدم عشان اقطع حاجه رفيعه في الخشب بحيث ان انا ما اعملش فرق كبير. المبرد الخشبي مهم جدا للنجار لانه بعد كده بينعم الخشب من الرايش اللي طالع منه بحيث ان هو ما يعورش حد. المبرد الحدادي ده للتنعيم. طبعا هتقولي انت نجار ليه بتستخدم مبرد حدادي؟ اقول لك انا بستخدمه بس للتنعيم مش اكتر يعني. ولو في مثلا حته مسمار طالعه في النموذج بتاعك ممكن تبردها بالمبرد الحدادي، مفيد جدا. اهم حاجه عندنا القلم الرصاص، من غير ما تتعلم مش هتعرف تقطع اي حاجه. نصيحه مني ليك، قيس مرتين وعلم مره واحده. المتر ده مهم جدا للنجار لانه يقدر يقيس بيه الاطوال والسمك بتاع الخشب اللي هو عايز يقطعه. في منه اطوال متعدده، ممكن متر، متر ونص، 2 3 5. هات لك حاجه متوسطه، مثلا هات 3 متر او 5 متر، مناسب جدا لشغلك. في برضو عندنا من ادوات القياس، في عندنا الزاويه وفي المربع الكامل. زاويه الحديد بتقيس بيها الزاويه 90 درجه، وفي فيها برضو علام 45 درجه. ده لو انت مثلا هتعمل برواز لازم يبقى السدايب كلها 45 درجه. لو هتعمل برواز سدايبه 90 درجه متوفره عندك اهي. برضه هو باطوال متعدده، ممكن 30 سم، ممكن 20 سم، ممكن 50 سم، زي ما انت عايز. في عندنا برضه المربع الكامل، وده افضل من الزاويه لان فيه ال 45 جاهزه، وفي ميزان ميه في النص، وطبعا في 90 درجه، وبرضه متعدد. بس المتوفر حاليا في السوق بيبقى 30 سم، وده كله من المعدن. الكماشة طبعا من الحاجات المهمة جدا اللي بنخلع بيها المسامير. طبعا مش بنخلع بيها المسامير اي مسامير، بنخلع بيها مسامير معينة اللي هي مسامير الدقة. هوريها لكم بعدين. بس انصحك اوعى تجيب الكماشة ام ايدين صغيرة، هات الكماشة ام دراعات طويلة، هتسهل عليك الشغل لان دراع القوة بتاعها طويل فبيسهل جدا خلع المسامير، غير الصغيرة ممكن ايدك تتجرح وانت بتخلع المسامير. عندنا المكدة دي أداة بنستخدمها عشان نحفر جوه الخشب، نعمل أشكال أو نفصل ما بين خشبتين لو مثلا كانوا ملزوقين. طبعا دي بتبقى حادة جدا، ويفضل إن احنا نحدها كل شوية أو نسنها كل شوية عشان ساعات بتبوظ مننا، وعايز تحافظ عليها اوعى تدق بيها حديد. الميزان طبعا هتقول لي إيه اللي جاب الميزان في النجارة؟ هقول لك إذا جيت مثلا بتعمل مكتب، بتعمل كرسي، بتعمل ترابيزه صغيره زي دي كده، لازم تشوف كده ميزان الميه. لازم الميزان يكون النقطه في النص بالظبط. دي معناها ان انت السطح بتاعك مستوي تماما كده، ما فيش غلطه في شغلك. في برضو ميزان 45 وفي الميزان العمودي لما تيجي تحط على الخشبه كده عموديا. المفكات، في اطقم مفكات كتير جدا جدا موجوده في السوق. في عندك مثلا ده المفك الكامل. المفك الكامل ده بيبقى متعدد، في مفك الصليبه اللي هو فيه علامه زائد يعني، طبعا مقاسين مختلفين صغير وكبير.
في المفك العادة بيبقى عامل شبه المكدة كده بالظبط، في منه برضه صغير وكبير. في المفك الإلين، صبع كده إلين بيبقى مربع، ده ليه مسامير خاصة جدا ما بنستخدمهاش عادة في النجارة، بس هي موجودة بتنفع. في أطقم جديدة برضه بتبقى موجود فيها مفكات العادة، مفكات الصليبة، مفكات الإلين، مفكات النجمة. في كمان المفكات اللي بتستخدم مسامير المخ. مسمار المخ هعرضهولك بعد كده، ممكن تعمله بالمفك ده. عندنا طبعا من ادوات التنعيم زي ما قلنا في المبرد الخرشابي وفي المبرد الحدادي. الصنفرة دي في منها درجات مختلفة، في منها مثلا من 20 40 60 80 100 200 300. كل ما ينزل الرقم لتحت دي معناها ان الصنفرة خشنة، ودي اللي انت لازم تبدأ بيها الشغل الاول عشان تبدأ بس تنعيم الخشب من الرايش بتاعه. بعد كده بيجيب الصنفرة الناعمة، يبقى معناها ايه؟ هتزود الرقم، تطلع لفوق ل 100، تطلع لفوق ل 200 ل 300. كل ما تزيد معاك النعومة كل ما هيبقى افضل على الخشب، عشان تنعم بها الخشب ويبقى املس جدا. انصحك لما تيجي تستخدم الصنفرة هات مثلا قطعة سفنجة زي دي اللي هي المساحات المدرسية، عشان تقدر تمسك بيها الصنفرة كده، لان دي هتسهل عليك مسكة الصنفرة، مش هتفلت منك ومش هتوجع لك ايدك. لكن لو جبت حتة خشب ممكن مع الانحناءات اللي موجودة في الخشب الخشبة مش هتساعدك، لكن السفنجة الطرية دي هتساعدك جدا. نيجي بقى للمسامير. عندك انواع كتيرة جدا من المسامير. هنبدأ مثلا بمسامير النجار. مسامير النجار بيسموها مسامير الدق، تبقى راسها كبيرة وتبقى مسلوبة يعني ناعمة جدا كده. دي يدوب بيتدق عليها بالشاكوش، وبرضه لما تيجي تتخلع بالكماشة. في منها أطوال مختلفة، ممكن عندك من سنتي 2 3 4 5 10. بس طبعا احنا ما بنستخدمش المسامير الدق دي كتير اللي هي مسامير النجار. بنستخدم مسامير تانية اللي هي المسامير اللي من غير راس، لان دي بتبقى افضل، بتبقى ارفع زي ما انت شايف كده، ويبقى الراس بتاعتها رفيعه جدا بحيث ان احنا ممكن بعد ما ندقها في الخشب تختفي في النسيج الخشبي، وساعتها مش هتحتاج ان انت تدق على الراس دي جامد عشان تنزل. برضو في منها اطوال متعدده، تبدا معاك من سنتي 2 3 4 5. بس هو يفضل ال3 وال4 سنتي مستخدمين قوي ان هم بيبقوا جامدين شويه، ال5 ممكن تتنى منك، وطبعا ال2 او ال1 على حسب الاستخدام. لو انت بتعمل برواز مثلا صغير هتستخدمه. بعد كده عندنا مسامير القلاوظ، او ساعات بيسموها في السوق مسامير البورمه لانها بتتبرم. طبعا دي بنستخدمها في ربط الخشب، برضو بنستخدم فيها المفك سواء بقى صليبه او سواء عاده. لو صليبه بيبقى فيه علامه زائد، لو عاده بيبقى فيه شرطه واحده بس في النص، بحيث ان احنا تساعد في الربط باستخدام المفك المناسب ليه. برضو في منها اطوال مختلفه، عندك من سنتي 2 3 4 5، في حاجات طويله جدا ممكن توصل معاك 10 سنتي زي كده، وكل حاجه ليها استخدام. في منها برضو السميك شويه، في منها رفيع شويه. ثالث نوع من المسامير في عندنا مسمار المخ. مسمار المخ ده بيبقى ليه راس كبيره، بنستخدم عشان نفكه او نربطه الشكل ده. الشكل ده بيبقى سداسي، يبقى عامل زي خليه النحل. بنستخدم فيه المفك كده، وننزل على المسمار كده، نربط يمين او نفك شمال. اي مسمار في العالم بيتربط يمين وبيتفك شمال. واخر حاجه عندنا في الحلقه دلوقتي عندنا المكعب الحدادي. طبعا المكعب الحدادي ده بنستخدمه في حاجه واحده بس، ان احنا بنعدل عليه المسامير المعوجه بدل ما نرميها. وممكن نستبدل المكعب الحدادي باي قالب حديد ممكن تجيبه من عند الحداد، حته حديده كده مربعه او مكعبه هتساعدك جدا في فرد المسامير وهتسهل عليك شغلك. والى لقاء قادم في حلقه جديده ان شاء الله. السلام عليكم.